السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصدقائي المحترمين، أصدقائي المشتركين بالقناة، كل الحب والاحترام إليكم. أتمنى من الله أن تكونوا في أحسن حال وفي صحة جيدة إن شاء الله. أحضرت لكم اليوم هذا الجرن. في بعض الأحيان نجد هذه الإشارات كأنها تآكلت مع عوامل التعرية ومع المدة والزمن، لكن دائما للتذكير بأن هذه الإشارات في الزمن القديم كان يحتفظ بها ويحتفظ عليها جيدا، ولم تكن على هذا الشكل. يعني كانت تكون عليها حراسة، وكان يتم ترميمها كل سنة أو سنتين. يعني كانت هناك عناية بالنسبة لهذه الإشارات، لكن مع المدة والزمن ولم يعد أحد يهتم بهذه الإشارات، فهي في بعض الأحيان نجدها على هذا الشكل، كأنها ثقوب عشوائية فقط. لكن للأسف هناك من يسميها بإشارات خلفتها براكين أو خلفها شيء ما من هذا القبيل. للأسف هذه المعلومات كلها خطأ، لأن القدماء بصراحة كانوا يدونون كل شيء وينقشون كل شيء في الصخر، والأرض تحمل الكثير والعديد من الأسرار والمفاجآت. ولذلك القدماء يعرفون بأن مع المدة والزمان لن يتذكروا المكان، ولذلك كانوا يتعاملون بهذه الجرون. هناك من وضع مخطوطات، لكن للأسف مع الدراسة بالنسبة لهم اكتشفوا بأن تلك الأوراق أو كتابة على الخشب أو على الأثواب أو على الجلد فهي لا تدوم طويلا، ولذلك يتركون الإشارات فوق الصخور. لكل شيء يضعون له إشارات، يضعون إشارات للمياه، يضعون إشارات للأحجار الكريمة، لبعض التربة التي كانوا يصنعون بها الفخار، لبعض الأماكن بها معادن، لبعض الأماكن تكون بها زجاج، لمعابدهم، لمقابرهم، لدفائنهم، لكل شيء كانوا يتعاملون بهذه الثقوب التي نسميها نحن اليوم الجرون. حسنا، أحضرت لكم اليوم هنا هذا الجرن، وهو غير منظم جيدا. وبصراحة لمن يتابع هذه القناة ويمارس البحث عن هذه الإشارات فهذا شيء يكون غني عن التعريف. هناك من يقول بأن هذا التحليل يتشابه، يعني لدينا فيديوهات كأنها تتشابه، لكن لا يمكنني أن أغير إرشادات القدماء، لأني إن كان الهدف باتجاه اليمين وقمت أنا بإرشاد متابعي إلى اتجاه الشمال لكي أزين الفيديو فقط وأغير التحليل، فذلك ليس جيدا. أنا أنزل هذه الفيديوهات كما وضعوها القدماء، والتحليل كما يرمزون إليه القدماء. وبصراحة بالنسبة إلي الكثير والعديد من الإشارات ومن الإرشادات تكون غنية عن التعريف بالنسبة إلي. حسنا، سوف نحاول أن نبتعد عن الصخرة. فهنا لدينا هذه الصخرة وهي تحمل العديد من الجرون. تابعوا معي جيدا، منها المنظمة ومنها الغير منظمة. وعندما نجد هذه الجرون على هذا الشكل يجب أن نبحث عن السيال. فإن وجدنا السيال فذلك جيد، وإن لم نجد السيال
فيجب أن نبحث جيدا. إن لم يكن هناك سيال أو سرداب أو نصف جرن فالهدف يعتبر أسفل الصخرة. لكن بالنسبة لنا اليوم هنا بصراحة لدينا سيال، وإن لم نركز جيدا فنحن نراه. أرجو المعذرة، أنا هنا تزاحمني شجرة، وهي شجرة السدر التي كانوا يثبتون بها القدماء دفائنهم. بالنسبة لهذا الجرن لدينا هنا سيال وهو يذهب بهذا الاتجاه، نحن نراه، هم كأنهم يقومون بإخفائه. يجب على الشخص أن يكون يتمتع بالصبر والذكاء كي يراه. لدينا هدف يكون بعيد، عندما نجد السيال كأنهم يرمزون إلى الهدف يكون عميق على حسب السيال. ولدينا هدف هنا مع هذا النصف جرن، تابعوا معي جيدا. هذا بالنسبة لهذا الجرن. هذا الجرن هم يعبرون بأنهم هناك هدفين يعودان لهذا الجرن، هناك هدفين، بما أن هذا الجرن هو قد يصل قطره إلى 12 سنتيمتر، فهناك أهداف قد تصل إلى 120 سنتيمتر. لدينا هدف هنا بقطر 120 سنتيمتر، ولدينا هدف كذلك هنا. بالنسبة لهذا الجرن الصغير سوف نحدده بعد قليل. بالنسبة لهذا الجرن الذي يكون غير منظم فهو توجيه، تكون أهدافه بعيدة قليلا، بضعة أمتار عن المكان. لدينا كما ذكرت لكم هدف هنا في هذا النصف جرن، وهدف باتجاه السيال. للأسف هذا باتجاه السيال قد يكون عميق كثيرا، ربما قد تصل المسافة إلى 10 أمتار في الأسفل، لكن سوف يكون هناك سرداب، يعني يكون سرداب مغلوق من الأعلى فقط. بالنسبة لهذا الجرن هنا فهنا هذه المسافة لا تتعدى 15 إلى 20 سنتيمتر، يمكن أن يصل العمق إلى 2 متر. يبقى لنا هذا الجرن هنا، وهو كذلك به سيال شق، وهو غير واضح كثيرا، وهو ينزل إلى الأسفل وليس عميق كالجرن الذي رأينا. ليس عميق كهذا الهدف الذي يعود إلى هذا الجرن، لأن له سيال كبير وهو عميق جدا. لدينا هذا السيال يشير إلى هذا الاتجاه مع التوجيه يقودنا إلى ذلك المكان، وهو ليس عميق كثيرا، يعني لا يتعدى 3 أمتار. ونفس الهدف تابع لهذا الجرن قد يكون في هذا المكان هنا بالتمام، وهنا قد تصل المسافة إلى 4 أمتار في الأسفل. وعندما يتعدى العمق 2 متر يكون هناك سرداب، ولو يكون به 2 متر فقط، دائما يكون سرداب، يتركون القدماء سرداب، وهو يكون أسفل هذا النصف جرن. يعني لدينا هنا الجرنين، الجرن الأول صغير والجرن الكبير الثاني كبير قليلا. الجرن الكبير تعود له هدفين، والصغير كذلك هدفين. أرجو أن أكون توفقت في الشرح، أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. لكم مني كل تقدير والاحترام، وإلى فيديوهات قادمة إن شاء الله. مع السلامة أصدقائي.